احنا ما راح نواجه لاعب واحد، لا يا حبيبي، راح نواجه منتخب كامل. هكذا كان كلام حارس منتخبنا العراقي جلال حسن. شاهدوا وياي. كابتن، من الاخطر على العراق راح يكون؟ اي مهاجم؟ مبابي ام هالاند ام ماني لاعب السنغال؟ طبعا احنا راح نواجه منتخبات، ما نواجه لاعبين، ما نواجه لاعب واحد. راح نواجه ولكن مهاجمين مهمين. اكيد هم على مستوى العالم، منتخبات مرشحة تاخذ كاس العالم في مجموعتنا، فعلينا انه نركز على المنتخب كامل، ما نركز على لاعب. فاكيد المدرب له خطه لعب، له اسلوب لعب، فاكيد راح يعطوا واجبات داخل الملعب. اكيد يعني مثل مبابي وهالاند وساديو ماني، فاكيد. من اي لاعب محسن؟ والله بعد انت تحسب لازم لكل الفريق، يعني مو لاي لاعب. فاكيد قلت لك ان المدرب راح قبل المباراة انه راح يشرح لنا، راح يعطينا الواجبات، راح انه يعطينا قوة المهاجمين، الفرق، المنتخبات المنافسه. اكيد انت تاخذ وتمشي عليه.